طبعا 6/6 اكبر زهر فيك يا عالم. اه طبعا انا كبرني لك اياه عشان انت اغنيه الزهر كانت كثير حلوه وناجحه بحياتك. شيبا لعبت السلم والتعبان بحياتك؟ حفسر لك اياها. لا بلعب طاوله. طب وبتقرص؟ يعني مش كده يعني. شكلك بتقرص. يلا برمضان لازم نقول الحقيقه. اوكي بتعرف تقرص بهذا الزهر؟ نجرب. اوكي انا هقول لك شيء، السلم يطلعك والتعبان ينزلك. مين اكثر تعبان كان بحياتك؟ مين التعبان اللي تعبك منه لله؟ هذا الكتار. اه ياما قوي الكتار، ياما قوي تعبان، ياما قوي، ياما قوي. بس كان في سلم وطلعك للنجوميه، طلعك لقلب العالم. لا الحمد لله. طب بنقول ايه للتعبين؟ نقول لهم ايه؟ لازم اكون انا رفاعي. صح، بس انت طيب. يلا بينا نلعب. اول حدف لشيبا وتحميس، ولعوا الشارع، ولعوا الاسفل. يلا تفضل. يلا بينا. حلو حلو. الله واحد واول حدفي، انا هاحذف حدفه ثانيه. اثنين، شفت عشان افضل ايه ماشيه معاك. شيبا يلا حدفي كمان. شيبا انا هجيب لك بطل العالم بلعبه السلم والتعبان، البطل اللي انت هتخليه يهزمك بكل حب، البطل اللي انت هتخليه يغلبك بالسلم والتعبان وقلبك كتير كبير وما راح تقول له ولا كلمه. تحيه كتير كبيره للبطل المصري الاسكندراني اللي حايز على الميداليه الذهبيه بالسلم والتعبان، حودة شيبا. رمضان كريم حودة. لحظه، هيدا ابنك. اه طبعا. حودة، حودة كيفك؟ تمام الحمد لله. شو الاخبار؟ وين الميكروفون؟ خلينا نعطي الميكروفون لحودة. حودة انت صوتك حلو مثل بابا؟ لا. لا ما بدك تغني؟ لا مش بغني. طب غني لنا شيء. لا عشان ما الناس، عشان الناس ما تمشيش. حودة تعالى شوي. اوكي لو سمحت. يلا. لو لعبت يا زهر. اه والله والله عم بلحل لي اياها. يلا